بسم الله، بديت على النبي صليت، اللهم صل على سيدنا محمد عليه الصلاة والسلام. اليوم صحاباتي حباباتي les amis تاعي كامل، راح ندير العدس بالخضره. العدس بالخضره واش لايق لي؟ حندير له اللحم تاع البقري، اللحم تاع البقري. وهنايا نقيت الطوماطيش، قطعت طوماطيش صغيره، درت كرافس، درت البطاطا، الزروديه واللفت وحبه قرعه، درت كاع حبه حبه باش يطلق لي البنه. خلي هذاك اللحم هكا يتقلى شوية، voilà، مع العدس يطلق البنه تاعو. درت شوية زيت، درت حوالي زوج مغارف تاع زيت. والباقي كما نعرفوا ما فيهش الشحم. ان شاء الله يا ربي يكتبوا لنا الحلال، ان شاء الله يا ربي. نزيدو نديرو هذيك الخضرة تاعنا، خلاص تتقلى معاه، تطلق البنه هذيك ما شاء الله. بالنسبة للطماطم تاع العولب، انا دائما نديرها مع الخضرة باش تطلق هذيك البنه تاعها وتروح لها القروصيه هذيك. voilà، درنا مغرفه. شوفي هذيك la couleur الشابة، شوفي ما شاء الله، شوفي شوفي ما درتش الماء، شوفي كيفاش يطلق في الماء تاعو. بعد ما طلق لنا هكا الماء، واش نديرو؟ بالنسبة للتوابل عندنا العكري، الملح، نديرو كركم parce que صحي، الكمون كيف كيف صح، استغفر الله. عندنا الملح، عندنا العكري، عندنا الكركم صحي، وعندنا القرفه صحية، وعندنا فلفل الكحل، درنا شوية فلفل الكحل ونديروهم هنايا. كل واحد الطريقة تاع التحضير تاعو تاع العدس. انا الطريقة تاعي تاع العدس هكا نطيبها ونهدرها ونعاود. الاكل يختلف من 58 ولاية، كل واحد كيفاش يطيبو. انا نطيبو بهذه الطريقة، وعندي طريقه واحدة اخرى نطيبو، وعندي طريقه واحدة اخرى نطيبو. عندنا عده طريقات كيفاش يطيب لنا العدس. هذه الطريقة تاعي اللي حنديرها لكم اليوم، فيها كاع الخضر، فيه الكرافس، فيه كاع الاخر. وزدت له، درت له اللحم تاع البقري، وكانت عندي عظمه تاع الصدر، دخلتها لداخل، لوحتها لداخل باش تطلق لي البنه. البنه هي كلش. هذا هو العدس تاعي. ومن بعد ان شاء الله بعد ما تقلات هذوك les épices زادوا دخلوا في بعضهم بعض. شوفي الماء كيفاش كاين، شوفي هذوك les épices كاع يطلقوا. ديك الطماطم، درت الطماطيش تاع الحب ودرت الطماطيش مصبره، شوفي ما شاء الله. دركا نديرو المية، نحطو الماء، voilà voilà، نديرو هكايا الماء ونخلوه يطيب. العدس يجي مرق، voilà. ونخلوه يطيب هذاك البكري. ودرت له عظيمة تاع الصدر تطلق البنه، c'est toujours ça. voilà، بعد ما طاب العدس تاعنا، شوفي الله يبارك فيه جا، الحمد لله شكاش جا ما شاء الله ما شاء الله. شوفي خاطر بالخضره تاع هذيك الشابة، الله الله بالشان والطباع، ناكلوه بالصحة وهنا ان شاء الله. هاوليك بعد ما طاب العدس تاعنا، هاوليك باللحم تاع البقري، قطعت des morceaux صغار، voilà. هاوليك كاع الخضر فيه، صحي 100%. هاوليك عدس درتو خفيف ظريف، بصحتكم. تلاقاو ان شاء الله غير مع جديد، تلاقاو ان شاء الله غير مع جديد، مع يوميات واطباق جميلة comme toujours كالعادة. partage وديروا لي j'aime والتعليقات و abonnez، ديروا لي اشتراك. يعطيكم الصحة، بارك الله فيكم. كيما العادة، كيما نقولها لكم ديما ونعاودها لكم ونقولها لكم من قلبي، انا ما نفرق حد على حد. يعطيكم الصحة كاع خياتي، كاع صحاباتي، كاع نحبكم، كاع نموت عليكم. فاش يقولوا بعاد عليا بصح قريب القلب ان شاء الله. نتلاقاو في امان الله. السلام، يلا مع السلامة.